ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ واهلا بيكم في فيديو جديد من جوبرو بالعربي. في الفيديو ده هنشوف مع بعض ازاي نغير الوضعيات او نختار بين الوضعيات المختلفه بتاعه كاميرات الجوبرو هيرو 9 بلاك، بس واحنا حاطين الهاوسنج او الكفر بتاع الميه، الووتر بروف هاوسنج بتاع جوبرو. كلنا عارفين وبنعرف نغير الاعدادات وكل حاجه بالشاشه الخلفيه، بس في الفيديو ده هنشوف ازاي نغيرها وازاي نتحكم فيها واحنا حاطين الكاميرا في الهاوسنج بتاعها. خليكم معانا. اول حاجه هنبدا بتغيير الوضعيات، تغيير الفيديو او الصور او التايم لابس. ازاي نعمل الكلام ده والكاميرا في الهاوسنج بتاعها؟ بنقدر نغير الوضعيات بالزرار الجانبي. كل ما ندوس دوسه واحده بتغير وضعيه. يعني احنا دلوقتي على فيديو، لو دوسنا دوسه واحده هتجيب الصور، لو دوسنا تاني هتجيب التايم لابس، لو دوسنا تاني هتجيب الفيديو. طيب ازاي بنغير في الاعدادات بتاعه الوضعيات المختلفه، زي مثلا التايم لابس او النايت لابس او الصور او البيرست او اللايف فوتوز، او مثلا في وضع الفيديو عندنا السيتنجز بريسيت اللي هي اللي انت عاملها قبل كده او اللي بتيجي مع الكاميرا، زي مثلا التصوير السينمائي او التصوير البطيء او الاكتيفيتي اللي هي الحركه. ازاي نغير في الاعدادات بتاعه الوضعيه نفسها؟ هي حركة مستفزة الصراحة، أنا شايفها مستفزة ولازم تتظبط بالظبط عشان تقدروا تغيروا فيها. احنا دلوقتي على وضعية التصوير السينمائي في الفيديو. أنا عايز دلوقتي أجيب السلو موشن أو الحركة مثلا اللي هي التصوير البطيء أو الحركة. بندوس على الزرار بتاع الوضعية ده، وفي نفس الوقت أو بعدها بنص ثانية بندوس على الزرار بتاع التصوير. لازم بعدها بنص ثانية بالظبط او يمكن اقل، يعني بتدوس على الزرار بتاع الوضعية وبعدين الزرار بتاع التصوير في اسرع وقت ممكن، لان انت لو دوست واستنيت ثانية واحدة بتكون اوريدي قلبت على الوضعية اللي بعدها اللي هي الصور مثلا، ولما بتدوس بتبدأ تصوير. خلونا نشوف مع بعض. دلوقتي انا عايز اغير في الاعدادات بتاعة الفيديو. ماشي، انا هدوس على الزرار بتاع الوضعية وبعدين او الزرار بتاع الاعدادات وبعدين على الزرار بتاع التصوير، والفرق بينهم يعني ربع ثانية كده. انا دلوقتي دوست على الزرار بتاع الاعدادات والزرار بتاع التصوير بعدها بثانية واحدة. طبعا زي ما انتم شايفين بيطلع لنا القائمة بتاعة الاعدادات المختلفة في وضعية الفيديو. عندنا التصوير السينمائي، ولو عايز تغير فيهم بتغير بالزرار بتاع الاعدادات، بتدوس دوسة واحدة بتغير مثلا على السلو موشن او التصوير البطيء، دوسة تانية بتيجي على الستاندرد اللي هو العادي الاتش دي، وبعد كده الحركة، وبعد كده نرجع للتصوير السينمائي. طيب انا عايز اختار منهم دلوقتي اعمل ايه؟ بدوس على زرار التصوير. الكاميرا ما بتبدأش تصوير لسه، هي بس بتختار لك الاعدادات اللي انت عملتها. خلونا نجرب تاني. هندوس على الزرار بتاع الاعدادات والزرار بتاع التصوير بعدها بربع ثانية. ساعات ما بتظبطش على فكرة يعني ساعات ما بتظبطش وبتبدأ تصور لان انا بكون قلبت على الوضعية اللي بعدها. خلونا نجرب تاني. ظبطت برضو وطلعت لنا القائمة اللي احنا بنقدر نختار بين الاعدادات المختلفة في الوضعية اللي احنا عليها، وبعد كده بنختار بزرار التصوير. خلونا نجرب تاني. طلعت برضو. هي هتحتاج منك 3 4 5 6 مرات كده عشان تتعود عليها، لان في الاول اول ما هتعملها هتلاقي الكاميرا غيرت الوضعيه مثلا من فيديو لصور او من فيديو لتايم لابس، ولما بتدوس على زرار التصوير بتقوم بادئه تصور على طول يعني. فتحتاج منك 3 4 مرات بس تتعود عليها، وبعد كده هتفيدك جدا الحركه دي في ان انت تغير اي حاجه في الكاميرا بتاعتك في الوضعيات وفي الاوضاع المختلفه من غير ما تطلعها من الووتر بروف هاوسنج او الكفر بتاعها. لو انت بتصور اي حاجه في نشاطات مائيه ومش عايز تفتح الكفر عشان الكاميرا ما يدخلهاش ميه لا قدر الله. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه وسهل عليكم شويه استخدام الكاميرا او الاكسسوارات بتاعتها. لو عايزين تشتروا الكاميرا او الاكسسوارات او اي حاجه متعلقه بالجوبرو، تقدروا تشوفوا البيج بتاعتنا على انستاجرام او فيسبوك جوبرو بالعربي، او تقدروا تشوفوا الشوبيفاي لينك اللي احنا هنحطه في الديسكريبشن بتاع الفيديو ده. ولو عندكم اي اسئله او استفسارات متعلقه بالجوبرو او الاكسسوارات بتاعتها، سيبوا لنا الاسئله بتاعتكم في الكومنتس على الفيديو ده وانا هرد عليكم. وشكرا.